السلام عليكم كبيدات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير. نتمنى ان شاء الله هذا الفيديو يلقاكم مزيانين وعلى خير. فيديو جديد ان شاء الله معايا. اليوم غادي نشارك معكم واحد الطبق مغربي اللي هو الطواجن ديال القوق والجلبانه والبطاطا. المهم البطاطا بالنسبة للدراري الصغار. اول حاجة كنرحب بكم وكنرحب بالناس اللي انضموا للقناة ديالتي، وشكرا لكم بزاف بزاف على الدعم ديالكم وعلى التعليق ديالكم تجي تحفزني نشارك معكم وصفات سهلة اولا نشارك معكم داكشي اللي تندير. اليوم بالنسبة اليوم غادي نشارك معكم واحد الطويجن مغربي. هذا غادي نشاركو مع المبتدئات اللي يلاه تيتعلموا الطياب او لا يلاه كفكرة او كاقتراح للغدا. المهم غادي نشارك معكم الطريقة كيفاش كندير له. تيجي غزال غزال بزاف وتيجي بنين وما تشبعوش منه، تيجي معين لك. المهم دابا تشوفوا. بالنسبة للطاجين المغربي راه ما كيخطا حتى شي دار، واخا نعياو ما نديرو في الاخر تنعاودو نوليو ليه لانه ما كنسخاوش به صراحة. لا المهم انا عندي مشكل، هو الطاجين ديال الفاخر ما تيصدقوش لي مع البلاكه، تيتهرسوا ليه. كيكون تيطيب فيه الغدا تسمع كيقول طرطلق كيتهرس، ما خليت ما درت ليه ما عرفتش. المهم الا عندكم شي فكرة خلي اشنو نقدر ندير ليه باش ما يبقاش. الصراحة كيجي فيه داك ديال الطين كيجي بنين بنين بزاف. خلاص الا كنعلم جيميرو طيب بالخاطر تيجي بنين. ناري فين مشيت. المهم بالنسبة للطواجن كيف ما كتشوفوا درت الزيت، درت اللحم قليتها. المهم انا خديت هاد طريفات اللحم قليتهم، ضفت عليهم البصله، غادي نخليها حتى تهبط واحد شوية. عاد ديك الساعات غادي ندوز ندير القوام، غادي نشحر البصله ديالتي واحد شوية وغادي نقليها ونقلي معاهم حتى داك اللحم نعاود نقلبو حتى تيدخلو كما تنقول تيتحمر واحد شوية باش تيجي تيطيب دغيا. المهم انا هذه الطريقة اللي تندير ليها باش كيطيب ليا دغيا، ما تيشدليش الوقت في الطياب. المهم تتقول لي الطريقة ديالكم. المهم هنايا غادي نكمل نبدا نقلي في اللحم ديالي مزيان. عاد ديك الساعة ندوز نضيف ليه القوام اولا كما تنقولوا العطريه. المهم بالنسبة لهاد الطاجينه البنات، انا عارفه البنات اللي زعما قدامات كيعرفوا يطيبوا راه كيعرفوا يطيبوا. انا هذا طاجين غير المبتدئات اولا كفكرة ولا اقتراح. المهم هنا غادي نضيف الملحة، غادي نضيف عليها البزار. المهم البزار ما كنكثروش، كندير غير واحد شوية، راكم عارفين البزار تاع المغرب تبارك الله تيكون. المهم على ود الدراري الصغار وعلى حتى ودي انايا ما كنقدرش ناكل الحرور بزاف. وغادي نضيف سكينجبير، غادي نضيف الخرقوم حتى هو، وشوية القزبر يابس اللي زعما مطحون صافي. وديك الساعة غادي نضيف عليهم حتى سميتها الثومه والربيع اللي كنكون déjà اما دقيناهم اولا كنكون طحنتهم مزيان في ديك ال hachoir الصغيرة هذيك فكاك الوحايل هذيك حتى هي كنطحنهم فيها مزيان تيرجعوا فحال دابا تشوفوا كيفاش غيرجعوا لي. المهم هنا ضفت الخرقوم ماشي الملون، الخرقوم انا ما عنديش الملون. وغادي نمشي نقرض المصير، هذا المصير غادي نقرضو طريفات. الا كان عندكم المصير الحايل ديالو للبابه ديالته كتعطي واحد البنه رائعة، ولكن الا كان عندكم الحايل لانه كيكون مالح بزاف ما تكثروش الملحة، ديروا غير واحد شوية الملحة باش يجي داكشي هو هذاك. المهم كما قلت لكم غادي نضيف طريفات ديال المصير حتى هما. انا كنشدو كنقردو طريفات صغيورين، تنقطعو قطعات صغيورين باش تيعطي واحد المذاق فاش تيطيب راه ما تيبقاش تيبان صافي. وهنا راه منقصه البوطه باش ما يتحرقليش القوام، لانه غادي نبدا نضيف شوية ديال الماء باش ما يتحرقش القوام، لانه الا درتو القوام على البوطه مجهده راه كيتحرق، كتولي ديك النسمه ديالو ما كتجيش زوينة. المهم هنايا غادي ندوز نجمع البصله بحال هكا من الجناب. هنايا كنشد واحد المعلقة ديال مطيشه ديال الحوق اللي هي مطيشه عيشه، كنضيف عليها واحد، تنعمر الماء بحال هكا تيكون سخون، تنحركها بحال هكا تندوبها وغادي نخويها فوق منه. هذه كتعطي واحد التعليكه وواحد البنه رائعة حتى هي. المهم انا كندير مطيشه الحوق تجي حسن صافي. وتنعاود نقلب داك اللحم ديالي، تنعاود نقلبو على الوجه الاخر باش كيدخل له القوام وتيجي بنين. المهم انا هذه الطريقة اللي كندير للطاجين. المهم قلت علاش ما نشاركهاش معكم. الا وصلتي معايا حتى لهنا في الفيديو ما تنسينيش واحد ال like وتبارطاجي قناتي مع الاصدقاء ديالك، وخلي لي واحد تعليق، واخا تخليو لي الوريضات ولا قليب، المهم اللي جا من عندكم مرحبا. يعني كيف ما كتشوفوا هذا القوق كيبان قوق فاش نقيتو داب والله الا داب. المهم هنا غادي ندوز بعد ملي بدا تيطيب لي اللحم غادي ندوز نضيف عليه الجلبانه اللي عندي هنايا مكونجوليا، ماشي جلبانه سميتو، المهم مكونجوليا غادي نضيفها عليه. وغادي نخليها واحد شويه. المهم هنا بانت لي قليله، انا كتعجبني الجلبانه تجي شوية كثيرة باش تعطي تجي كثيرة تجي زوينه. المهم غادي نزيد هنايا واحد شوية ديال الجلبانه، غادي نغطي عليها ونخليها تطلع عليها الغليه. عاد ديك الساعة غادي نضيف نزيد القوق حتى هو من الفوق. المهم داك القوق راه تمسخ، والله الا تمسخ. المهم القوق راه تمسخ البنات، كانت قوقه كبيرة وتمسخ وراه شريتو غالي. المهم حنا كيتباع عندنا congelé، ولكن تنتشهى القوق بحال هكا وحق الله. زدت البطاطا للدراري وحتى لينا حتى حنا، لانه القوق تمسخ اش نقول لكم. المهم ضفت البطاطا بحال هكذا حتى هي، وغادي نبدا ندوز. المهم نهز المريقه ديالتي بحال هكذا فوق البطاطا وداك القوق، وغادي نغطي عليها نخليها لواحد شويه. المهم هنايا بالنسبة للحامض المصير راني ضفتو، وما المهم قلت لكم ضفت واحد المصيره من الفوق وخليت حتى كمل الطياب، تجي تعطي واحد البنه رائعه. المهم ما تكثروش الملحة اللي كنتو غادي ديروا المصير، لانه كيعطي داك الحموضيه، هو déjà تيكون مالح باش ما تجيكمش القضية مالحة بزاف. المهم نتمنى الفيديو ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، الاقتراح ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، والطاجين ديالي حتى هو يعجبكم، علاش لا. خليو لي التعاليق ديالكم اولا افكار شنو بغيتو نبدا نشارك معكم. المهم من القدام غنبدا نشارك معكم اي حاجة درتها واي حاجة ما كانتش عندي في القناة نشارك معكم ديما الجديد، ما كنبغيش نبدا نكرر في الوصفات. المهم تنبغي نشارك ديما معكم الجديد. شكرا لكم بزاف على المتابعة، ما تنساونيش من اللايكات، ما تنساونيش تبارطاجيو قناتي مع الاصدقاء والحباب ديالكم، وحتى الفيديو اخر ان شاء الله. bye bye عليكم.